اوه. زعل. ايش المناظر هذه، لكن اوف ما ادري والله تسمعونه، لكن شوف شلون المنظر. يقول في سفينة، شوف فين. اوه وصلنا له والله. شوف تحس انك من جد في حفة العالم. العالم ينتهي ومكان في صلاة. لكن الحين بننام عندها، وبكرة الصباح إذا قدرت بصور المنظر وأصور السفينة ونشوف وين نروح بعد. تصبحون على خير. في شباب هناك مخيمين، لكن ما نبغى نزعجهم، مشغولين بالدرونات.
شوف المناظر، شوف البعرين ما يمديكم تشوفونهم، يبي لها صورة والله. أنا أخذ العدسة الثانية وأوريكم. ما شاء الله على سفح الجبل. خوش صباح.